هاي الفترة كثير بتشوفي فيديوهات عن علاج السعلي بدقيقة، أو مثلا شراب بيوقف فورا السعلي. بس الحقيقة إنه السعلي في إلها أسباب وفي إلها أنواع وفي إلها طرق للتعامل معها. اليوم رح نحكي كيف تتعاملي مع السعلي بطريقة صحيحة وما تخافي منها، وكيف تفرقي بين أنواع السعلي وكل نوع كيف نتعامل معه. ليش بصير السعال؟ السعال هي حركة دفاعية، الجهاز التنفسي بيكون عم يطرد البلغم، عم يخفف الالتهاب أو ممكن عم يحمي الجسم من أشياء خارجية. طبعا نحن مو هدفنا السعلي بالذات، هدفنا نفهم السبب اللي وراء السعلي.